होनी चाहिए। मैं अब इस वक्त दावत दे रहा हूँ दारुल इस्लामिया के फाजिल महद उलूमुल क़िराआत के रईस क़ारी एहसानुल्लाह फारूकी को, जो इसी दारुल के फाजिल हैं और आजकल कराची में महद उलूमुल क़िराआत के रईस हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم
ربنا الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا ربنا اغفر لي ولوالدي
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والضحى والليل إذا سجى إذا سجى إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. ये थे